السلام عليكم البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ هانيين كلشي بخير. جبت لكم واحد الهوته دابا والله تطلع متفنين. شوفوا كيف دايرين، شوفوا التوب كي داير اخر ما كاين. شوفوا المبره كي دايره، واحد المبره زوينه. مازال راك نصور في الظلام راه ما غيبانش لكم مزيان. المهم اللي بغات شي حاجه تدخل عندي الواتساب. شوفوا شي كي دايرين. المهم 3 طلامط، واحد فيه 3 مترو، وواحد فيه جوجونس، واحد فيه جوجونس. باقيين جداد هادو ما مستعملينش، وثمن زوينه 10,000 ريال، 500 درهم. اللي بغاتو نخليهم لها ب 9,000 ريال. قلت لكم شي حاجه طوب. شفتوا كاينين هادو، ها نتوما حتى هادو مستعملين ولكن نقيين. هادو 4 طلامط، واحد فيه 4 متر، واحد فيه جوج ونص، واحد فيه جوج، واحد فيه متر ونص. ها المخد ديالهم. وها نتوما ديال البونج العالي. شفتوا ها نتوما فيهم ديك الزياده اللور ديال البونج العالي، لوين فيهم غزال واعر. ها نتوما 4 طلامط، 4 متر وجوج ونص، جوج متر ونص، و8 المخد ديال 80. شفتوا هادو ها هم. كنقول هادو 9,000 ريال تاهما، ماشي مشكل. يلا هادو 3 طلامط، واحد فيه 3 متر والاخر جوج ونص والاخر جوج ونص، وجدتهم نقيين. والمخد ديالهم فيهم 10 ودو فاس 8,000 ريال. يلا اللي بغات شي حاجه ها النمره ديالي 06 98 44 73 76. اللي بغات هاد الفنيق ها نتوما ها هما بالسينيه ديالهم، هي 1600 ريال بالسينيه. باقي جداد التيكي ديالهم. شتو بالسينيه 1600 ريال. النمره فيها الواتساب وفيها ابل. مرحبا. بسم الله. السلام عليكم. كاينين هاد الطلامط، هما فيهم البلو مارين والصفار. طلايمطات نقيين، العيب ما كاينش. شوف كيجيو بحال هكا. كيجي هاد الخط في الجنب والخط الاخر في الجنب الاخر، حيت انا حاطاهم. فيهم 3 متر في 2 متر في 2 متر، 3 متر في 2 متر في 2 متر، وفيهم 8 المخاد. المخيطات ديالهم في البلو مارين ها هما. كاين فيهم 8 المخاد، وكاين فيهم 8 المزاود، واحد فوق واحد. 8 المزاود اللي كيتفرشوا راه كيجيو غزالين في التفريشه. ها المخيطات راه 70 الخدمه ديالهم. والطليمطات راه نقيين، راه العيب ما كاينش نهائيا. بالنسبه لثمن البيع هو 300 درهم. 300 درهم. فاللي بغاهم كازا 07 02 46 58 13. مرحبا. السلام عليكم. عندي هاد الطلامط هادو للبيع. 3 طلامط، وحده 3 المتر، وحده 2 المتر، وحده 2 المتر، 10 الخدادي. الثمن ديالهم 11,000 ريال. باقيين جدالين. ها هي التلميطه وافيه. هادي 3 المتر، وكاين فيها 2 المتر 2 المتر، وتسعود الخدادي، تسعود عفوا. هادي الثمن ديالها 11,000 ريال. وكاينين هادو مبرة، والطلامط مبرة ساندل. هادو 16 خدية و4 طلامط، 2 متر 2 متر 3 متر 2 متر. هادو كيبقاو ب 16,000 ريال. السلام عليكم. وعندي اختي هاد الطليمطات هادو في البروكار. جايين فيهم البيج والبيستاج والموف والغوزانديان. هنا نزوم لكم على الزواقه باش تبان. الثوب ديالهم صحيح تبارك الله. 4 ديال الطلامط هادو مخيطين بالسفيفه هكا روميه. 4 طليمطات، 2 متر و30، 2 متر و20، 4 متر وشي حاجه، اما 4 متر و20 ولا 4 متر ونيشان. المهم اللي دخلت عندي نعطيها العبارات. وفيهم 3 ديال المزاود على هذا الشكل هذا، جايين ري حتى هما بروكار. طليمطات نقيين غزالين تبارك الله. فيهم 14 مخده ديال 70 على هذا الشكل. واللي بغاتهم مرحبا. كنطلب فيهم 800 درهم.
يعني كيلمطوا هادو 4 ديال السدادر ديال 2 متر والزايد. ها هما الطليمطات الاخرين، ها هو الظهر ديال التلميط كي داير قاصحين. هاد الثوب هذا قاصح. هادو المخيدات الاخرين. المهم اللي بغى شي حاجه تدخل عندي مرحبا. كاينين شكيلات اخرين 0771 24 80 85. مدينة سلا، والارسال لجميع المدن. ثمن 800 درهم. واللي بغاتهم تواصل معايا، والارسال حتى كتوصلكم سلعه عاد كتخلصوها الدفعين ديال الاستلام ان شاء الله. السلام عليكم اختي، كي دايره؟ لاباس عليك؟ بخير. عافاك اختي، بغيت نبيع الطليمطات. ها هما في الموف، مبره حره زوينه، لوين وشكيل وباقا نقيه، ما سخيناش بها ولكن بالظروف. ها هما اختي، فيها 8 ديال المخاد بحال هادو 70، وفيها 4 ديال المزاود بحال هادو. ها هما اختي، راه شي حاجه زوينه. وفيها الطلامط جوج ولكن كبار، فيها الطلامط فيهم 3 متر و20 بجوجهم قد 3 متر و20 3 متر و20. اللي بغاهم ولا شي حاجه وعنده مثلا شي قياس صغير يقدر يقسمهم. راه الصراحه ماشي في ندامه، راه المبره راكم عارفين الثمن ديالها شحال داير، وباقا نقيه، باقا زوينه ونقيه. وهاد اللون راه رايج في الموضه، يعني ماشي شي حاجه اللي قديمه ولا. ها يا اختي، اللي بغاها مرحبا بيه. كنقول فيهم 15,000 ريال، قابله شويه النقاش. حنا راه كاينين في اناسي، اللي بغاهم مرحبا بيه. كازا تليفون 06 22 81 60 43. اللي بغاهم مرحبا. شكرا اختي على هاد المجهودات اللي كديروا معانا. السلام عليكم. عندنا هاد الزربيه بغينا نبيعوها حيت حنا تحولنا وجاتنا كبيره على الصالون، ودابا فيها 3 متر ونص على 2 متر ونص، وباقا مزيانه، ما فيها حتى شي حاجه ماشي هذيك. واللون ديالها راه فيه شويه ديال الاحمر، فيها شويه دوينات وشويه الابيض وداكشي. راه التصويره ما عطاتهاش حقها باش تبان مزيان. اللون باين شويه بحال بات، ولكن هو لونها راه ناصح، وراه باقا مزيانه، ما فيها لا حرقه، ما فيها لا حتى شي حاجه، باقا مزيانه، باقا كلها مزيانه. اللي بغاها راه بسميتو بغيتنا نبيعوها ب 800 درهم. 800 درهم. والنمره ديال التليفون اللي بغانا يتصل بينا هي 06 10 49 87 54. وشكرا على منى القناه. السلام عليكم. عندي هاد 4 سديدرات ديال الصالون بالعود ديالهم نورمال سامبل. في واحد فيه متر و 98 الكبير فيهم، والصغير فيه متر و 24، وواحد فيه متر و 71، وواحد فيه متر و 24، كلهم على 64. فيهم هاد الزويبقه سامبل. وهادو الطليمطات ديالهم سائل. كنطلب فيهم ان شاء الله، كنطلب فيهم 1000 درهم. اللي بغاهم مرحبا به، اتصل بأم عثمان. السلام عليكم. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ انا حطيت لكم هاد الفيديو هذا، فيه واحد الناموسيه عود فيها 140 على 190. ها هي هاد السميات هادو هما كيتهزو كيتحركوا فروقين جوج. الكورتيات ديالهم ها هما. هذا هو، وهاد الجوج هادو فيهم ثلاثة ثلاثة ثلاثة
الثاني حتى هو فيه 3 وهذا فيه 4. المراية ديالو. المعلومات هما اللي بغا يتصل يكون خير ان شاء الله. الله يعاونكم. سلام اختي، لاباس بخير؟ اختي عندي هاد الزربيه ديال الخنجر، الموف ديالها زوين. هانتي اختي باقا نقيه كتشعل، هانتي هاي شتيها شي حاجه زوينه. ها هو العبار ديالها 3 متر على 2.10، راه باقا كتشعل الزربيه. هانتي اختي ها هي، حيت ما لقيتش فين نصورها، ديال الخنجر. وها الطابيه ديالها هي كبيره، ها هي الطابيه ديالها، زربيه نقيه بزاف. الثمن ديالها 600 درهم. اللي بغاتها تجي حتى تشوفها. انا صورتها مزيان. هاي اختي، هاي اختي انا صورتها مزيان. باقا الزربيه نقيه بزاف. 06 59 49 70 92. شكرا اختي، الله يجزيك بخير. كازا. السلام عليكم اختي صاحبه القناه، كي دايره اختي؟ بخير، لاباس عليك؟ الامور مزيان؟ الله يحفظك اختي. اختي عندي هاد الطليمطات للبيع، هاهما اختي مازال مزيانين في حاله جيده، هاهما مستعملينش بزاف. هانتي الخياطه ديالهم. عندي العرض 60، متراج ديالهم واحد فيه 92، واحد فيه 3 متر و20، الاخر فيه 3 متر و20. وعندي معاهم واحد طرف ما مخيطش، ها هو فيه 2 متر و80. اللي بغاتو تاخدو 2 وجوه. ها الوجه الاول وها الوجه الثاني. ها هما اختي مازال مزيانين. 13 خديه و4 مزاود. كنقول اختي العرض ديالهم 60، كنطلب فيهم 900 درهم. اللي بغاتو اختي تواصل معايا على الرقم 06 64 55 50 08. هاتي اختي المعلومات ديالي. الدار البيضاء سيدي مؤمن 06 64 55 50 08. وشكرا اختي، لهلا يخطيك. السلام عليكم اختي، لاباس بخير؟ اختي شوفي هاد الزربيه باقا جديده، شي حاجه منقولش لك. هانتي شوفي الجناب كي دايرين، باقا الزربيه جديده. هانتي شوفي اللور، هانتي شوفي الجناب ديالها كي دايرين، هكا تشعل. فيها 3 متر ونص، 3 متر ونص على 2. اش كي دايره؟ ولاتها كاع ما فرشتها بزاف. الثمن ديالها 600 درهم. شي حاجه واعره الصراحه. شوفي الحواشي، شوفي الجناب كي دايرين، حاجه جديده. الثمن ديالها اختي 600 درهم. فيها 3 متر ونص على 2. 06 26 02 89 94. شكرا اختي، الله يجزيك بخير، الله يجزيك بخير. شكرا. السلام عليكم. ندير الطليمطات البيع. كاينه 4 طلامط ديال 2 متر و4 طلامط 12 خديه، هما مستعملين ولكن في حاله جيده.
الطلامط باقيين نقيين والخدادي حتى هما باقيين نقيين. الثمن ديالهم 9000 ريال، 4 طلامط و 12 خديه. السلام عليكم. ندير الماكينه للبيع باقا جديده، كتصبر مزيان، باقا جديده، يعني الظروف هي اللي خلاتني نبيعها. مدينه مدينه فاس. السلام عليكم اختي صاحبة القناة. اختي عندي هاد المضارب، هاهما انا مفرشة بهم الصالة كاملة، باقين في حالة جيدة. هاهما اختي، العرض 60، المتراج واحد فيه 1.55 متر و3 فيهم 1.62 متر، والكبير قاع فيهم 2.90 متر. هاهما اختي، العرض 60، باقين مزيانين، باقين في حالة جيدة، طالبة فيهم 1500 درهم. اللي بغاهم يتواصل معايا على الرقم 06 64 55 50 08. اختي المضارب راه مازال مزيانين، ما فيهم لا اعوجاج، قادين. اللي بغاهم راه غيجي يشوفهم. شكرا اختي، لهلا يخطيك. شكرا اختي، بارك الله فيك. السلام عليكم. وكاينين هاد التلمطات هادو في البلوغوا، في الزرق ملكي، فيهم القرونه، فيهم الخضيضر ملكي. هما محفرين. هذه المبره الحره الاولى تقليديه، 4 ديال الطلامط، واحد فيه 3 متر، واحد فيه 2 متر و30، واحد فيه 2 متر، وواحد 2 متر او 2.10 هكاك. بالنسبه للطلمطات راهما في حاله جيده، اللوين ديالهم غزال ما شاء الله. داك الزرق، داك البلغوه اللي عاطي، يعني هاد المبره هادي راه من دوك المبره الاولى. بالنسبه للمخده راها مخدومه ومعاوده، ها هي السفيفه ديالها عريضه. المخد ديال 70 فيهم 14 مخده، وفيهم 3 د المزاود بالتكرير على هذا الشكل هذا، فيهم 3. وبالنسبه للطلامط راهم كيلمطوا السدادر العالي ديال البونج العالي، يعني اللي عندها البونج العالي راه مزيانين ليها، واللي عندها اللي سامبل راه غادي تنقصهم. فيهم الزياده اللي جات من جهه الحيط توب عادي، ولكن التوجيهه من هنا ومن الجناب كله مبره. اللي بغاتهم مرحبا. راه 4 ديال الطليمطات هادو. ها هو التلميط الاخر، راهم في حاله جيده غزالين تبارك الله، ما فيهم شي حاجه ديال العيب، وميطراج كبير والصح صحاحين. هو الظهر ديال التلميط، الخدات ديالهم ها هما راه مصبنين جايين من المصبانه. الانسان اللي يدير غير غادي يلحق ويفرش. بالنسبه كما قلت لك، هذا راه الثوب اللي زايدينه من الداخل، ثوب عادي، يمكن كيفرشوا الطلامط اللي عاليين، كيلمطوا الستادر اللي عاليين. بالنسبه للمعلومات ديالي 0771
24 80 85. مدينة سلا، والإرسال لجميع المدن، وكنطلب فيهم 850 درهم، 17,000 ريال. اللي بغاتهم مرحبا تواصل معايا. يعني راه قليل فاش كنلقى بحال هاد المبرة ولقاها بهذا الميتراج هذا. الناس اللي موصيني على البلوغوا على الزرق يدخلوا عندي، مرحبا بهم. لاباس، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. انت اختي عندي هذا الموكيط هذا بغيت نبيعو. انت اختي فيه 3 متر في الطول و2 متر في العرض. انت راه باقي في حاله جيده، خاصو غير واحد الشطيبه حيت كان عندي غير مجموع. انت اختي الثمن ديالو هو 300 درهم، مدينة الدار البيضاء. اللي بغا يتواصل معي على رقم 06 30 52 81 11. شكرا. السلام عليكم. هانتي اختي، وعندي حتى هاد الطلامط هادو، هانتي ها باقي نقايا، خاصهم غير صابون صافي. يعني اللي غياخدهم ان شاء الله غير يصبنهم صافي. هاما والله ما فيهم حس العيب، فقط خاصهم يتصبنوا. هانتي اختي انا نقرب لك باش تشوفي. هما في الموف، ها فيهم 3 ديال الطلامط، ما لقيتش فين نسرحهم. المهم اختي هما الكماله ديالهم، هما قلت لك والله ما فيهم حس العيب، فقط خاصهم غير يتصبنوا. يعني من غير صابون ما فيهم حتى شي حاجه. هانتي اختي هما فيهم 8 ديال المخاد. هانتي اختي المخده ديالهم كيف دايره. هانتي اختي هادو الصراحه باقيين صحاح وصبن ورد فيهم. هانتي اختي المخيطات ديالهم هادو فيهم 8 ديال المخاد. هانتي اختي واحد فيه 2 متر، قلت لك اختي واحد فيه 2.10 وواحد فيه 2 متر و70 وواحد فيه 2 متر و40 و8 ديال المخاد. 2 متر و10، 2 متر و40، 2 متر و70. الميتراج ديالهم هذا كبير ماشي صغير. و8 ديال المخاد اختي هما في الموف. هما اللي بغاهم ان شاء الله اختي طالبه فيهم هادو، ان شاء الله طالبه فيهم 4600. هما اللي بغاهم مرحبا به. نمرة التليفون 06 سمحي لي 07 70 28 22 35. 07 70 28 22 35 كازا برنازيل. شكرا اختي. كاينين هاد الطليمطات هادو مبرة الاولى الحره جايه محفره وملسه. هذه مبرة اللي ملسه شويه في البلوغوا والبيض. الطلميط ها هو مزوق كي كتشوفوا، والمخيدات على هذا الشكل هادو مخيطين بالكوردون ديال 70. بالنسبه للطلامط فيهم 3 ديال الطلامط. الطلميط الاول فيه 3 متر و30، والطلميط الثاني فيه 4 متر و20، والطلميط الثالث فيه 2 متر. بالنسبه للمخد كاينه 13 مخده. كاينين المخدات اللي على هذا الشكل هذا، وكاينين المخدات اللي على هذا الشكل هذا بحال الطلميط، يعني جايين مزوقين مختلفين هكذا وهكذا. طليمطات نقيين كيف ما كتشوفي. ها هما طليمطات الاخرين، ها هو الطلميط الاخر راه كاينين 2 هنايا. ها المخدات الاخرين. بالنسبه للمعلومات 07 71 24 80 85. مدينة سلا، والإرسال جميع المدن. بالنسبة للثمن 850 درهم. اللي بغاتهم تواصل معايا مرحبا بها. السلام عليكم. هانتي اختي وعندي هادو فيهم 2 طلامط، هادو روميين. انا نقرب لك باش تشوفي. هانتي هادو روميين فيهم غير 2 ديال السدادر. هانتي اختي الطلميط الاخر ما لقيتش فيه فاش نسرحو. هما اختي ما فيهمش العيب والو، خاصهم غير صابون.
ما لقيت فين نسرح وصافي. هانتي ها الداخل ديالو باش تعرفي شحال باقي نقيين. هانتي الداخل ديالو، هانتي راه فيه 4 ديال المخيدات على هذا الشكل هذا. هما المخيدات ديالو، وهاد المزيودات هذا اللي بغاهم نعطيهم ليه، حقاش شويه من هنايا من هذا شويه مازي، شويه ماشي بزاف. المهم ما كنتش غنديرهم، ولكن قلت اللي بغاهم يقدر يحيد ليهم كاع هذا وياخذهم. هما هانتي اختي، واحد فيه 2.60 واحد فيه 2.12. حتى الا عنده قل راه ينقص منهم يزيدوا مخاد، و4 ديال المخاد و2 مزاود. هادو اختي طالبه فيهم ان شاء الله 100 درهم. هما اللي بغاهم. نمرة التليفون 07 70 28 22 35 كازا برنازيل. السلام عليكم. هانتي اختي، وعندي حتى هادو. هانتي اختي، هادو دوبل فاس. انا نوريك الفاس الثاني. هما تما باقيين نقايه، ما فيهمش حس العيب والو. هانتي الخدمه ديالهم كيف دايره، ها باقيين نقايه بزاف، والثوب ديالهم غليظ. هانتي من هنا، هانتي هاد الثوب ديالهم كي داير. انا نقلب لك دابا الفاس الثاني باش تشوفي. هانتي اختي الفاس الثاني ديالو. هانتي فيهم 2 طلامط و5 المخاد و2 مزاود. هانتي اختي، واحد فيه 2.30 وواحد فيه 2.10. هانتي اختي هاد الطلميط الثاني ها هو، حتى هو ما كاينش حس العيب والو، كلشي خاصهم غير صابون صافي. هانتي الثوب ديالهم كيف داير. هانتي ها المخاد ديالهم، ها فيهم 5 ديال المخاد. هانتي اختي، فيهم فاس بحال هكا وفاس بحال هكا. هانتي الخياطه ديالهم، وفيهم 2 من هذا. هما 2 مزيودات. هما كما نعاود لك العبار، واحد فيه 2 متر و30 وواحد فيه 2 متر مقاده و5 ديال المخاد و2 مزاود. الثمن ديالهم 180 درهم 3600. هما اللي بغاهم ان شاء الله. نمرة التليفون 07 70 28 22 35 كازا برنازيل. حتى الا كان شي حد خارج كازا وبغاني نصيفطهم ليه ماشي مشكل. شكرا اختي. السلام عليكم. كي دايره اختي؟ لاباس عليك؟ انت اختي عافاك عندي ان شاء الله هذا الموكيط هذا، بغيت نحطو عندك في القناه، الله يجازيك بخير. انت اختي انا نبين لك وجهه مزيان. انت راه في المارو بارد داخل ليه الباج. انت اختي راه باقي نقي وباقي واقف، راه كاين مجموعه. انت راه كاع الطويه كتبان لك. يلا حليتو. انت اختي نقرب لك. هانتي اختي، هانتي من نوريك من اللور ديالو. هانتي اختي هاو باقي واقف. هانتي هاهو. هانتي اختي نبين لك فيه غير هادي اصلا. هانتي راه شويه، هانتي صبعي كيفاش كتبان اصلا كتجي في الجنب، يعني ما كتبانش، كتجي على حاشيه ديال السداري. غير هذيك شويه اللي فيه، هذا هو الديفو اللي فيه صافي. هذيك انا بغيت نوريها باش نكون واضحه مع الناس، حيت غير شويه وجات في الجنب. هانتي شتي جات في الجنب شويه. ها هو كنبين لك اختي من كاع الزوايا. المهم اختي هذا راه فيه بلاتي الورقه، فيه 3 متر و30 في الطول، والعرض فيه 2 متر ونص. ها هو العرض فيه 2 متر ونص، والطول ديالو فيه 3 متر و30.
ها هو اللي بغى ان شاء الله طالبه فيه 7000 ريال. ها هو اللي بغى ان شاء الله مرحبا بيه. نمرة التليفون 07 70 28 22 35 كازا برنازيل. حتى الا كان شي حد خارج كازا وبغاه ماشي مشكل، راه كاين واحد لاجونس المهم كنصيفطو فيها بحال الشكل ديال الامانه. المهم اللي بغى ان شاء الله كان شي حد خارج كازا ماشي مشكل نصيفطو ليه. شكرا اختي. عليكم كي دايره اختي؟ لاباس اختي؟ عندي التلفازه هذه هي باقا خدامه من ماركه هيتاشي. هاي اختي باقا خدامه اختي. الثمن ديال 400 درهم قابل للنقاش. تليفون اختي 06 62 25 10 10 سباتة الدار البيضاء. اللي بغاها اختي مرحبا. هاي باقا خدامه اختي. شكرا. سلام، الله يخليك اختي صاحبه القناه، الله يخليك. عندي هاد المعانات البيت للبيع. عندي هاد البرمه جرانيت، ها هي لا مارك تركي ديال تركيا، فيها 10 اطرو. هانتي كي كتشوفي الغطاره انوكس والكسكاس حتى هو انوكس واليدين جرانيت. البرمه ها هي كلها جرانيت. ها الكتاب ديالها ها هي هانتي ديال تركيا كما كتشوفوا. هكا كيجيو فيها 10 اطرو. هذه كدير 10000 ريال. وعندي هاد الاخرى ها هي حتى هي كما كتشوفوا، راه حتى هي بحالها صغر منها. هانتوما الكسكاس. ها البرمه ها هي هذه 8 اطرو. كدير 9000 ريال. عندي هذه ديال الشباكيه كما كتشوفوا، ها هي لا مارك إليت، ها هي ديال الالمان. ها هي كما كتشوفوا، ها هي هذه باش كتشد هنايا مع الطابله. ها هي هكا طونطه. ها هي كنطلب فيها 4000 ريال. عندي هاد المقلات ها هما ديال الجرانيت، حتى هما 24 سنتيم، حتى هما راه ديال تركيا. ها هما كنطلب فيها 100 درهم. كاينه في الاحمر وكاينه في الكري. وعندي هاد الشبيكه ها هي بالدواز ديالها راه ديال ستيليكوم، كيتجمعوا كيتحلوا. ها هما بجوج بهم كنطلب فيهم 40 درهم. هانتوما كما كتشوفوا راه كيديمونطاو كيتجمعوا. اللي بغيتي 40 درهم. التليفون ديالي هو 07 09 22 77 76 الدار البيضاء انسي. واللي بغى شي حاجه يتصل بيا ومرحبا بالجميع.